ساعة ما اخويا اتجوزك ومش عايز ياكل حاجة الا من اكلك انتي، ومفيش الا انتي اللي نفسك حلو. ماشي نوديكي نخليكي ونمشيكي من هنا من البيت، ما بقاش انا يا سبالي. ساعة ما جيتي خدتي حنان وخدتي كل حاجة مننا. قال ايه؟ مراتي اكلها حلو، مراتي اكلها حلو. ماشي يلا كل بعمل اكل مرتي. ايه ده؟ مروة، ايه اللي في الاكل ده؟ يا مروة، ايه يا عبد اللطيف عمال تزعق لي في ايه؟ ايه يا مروة؟ كلي كده الاكل ده كده. اكل ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده بقى؟ ايه القرف ده؟ انت حاطه لي شعر في الاكل يا هانم؟ انا اللي احط؟ ايه ده؟ انت مجنون؟ انا اللي عامله الاكل بايديا، احط لك شعر فيه؟ طب ما هو ده جه منين ده؟ ما اعرفش. عمال تزعق كده ليه انت ومراتك؟ في حاجة ولا ايه؟ ايه الشعر ده بقى؟ يا نهارك اسود ومنيل يا مروة. ايه القرف ده؟ انت بتقولي انا؟ مش كان بيقول ان مفيش حد بيعمل اكل في البيت الا انتي؟ ايه ده، انتي طلعتي مقرفة قوي. وانا عمري ما عملت اكل وحش يا سمر. اوه شعر، انتي عايزة يا نهار اسود، عايزة تخلصي على اخويا عايزه تموتيني ولا ايه؟ انا اللي بياكل موت. اكل نضيف ما تعملي طلعش شعري من ده ولون من ده، شعر وانا إيه؟ الشعر ده لون شعر انا. ماشي بس انت اللي عامله الاكل جه منين وفرضاً طيب؟ انا لو مسيبه شعري في المطبخ شعريا هتقع من شعري، مش كميه الشعر ده الشعر ده مقصود يتحط فيه. يعني ايه الكلام اللي انتي بتقوليه ده؟ هو انتي بتتوهي؟ اخويا جاي من الشغل تعبان وعايز ياكل لقمه نضيفه، تعملي معاه كده؟ وبعدين اخويا اصلا رافض ان انا احط له اكل عشان هو مش بيحب اكلي. عشان انا انا بقى مش اكلك. انا ماشيه يا اخويا، عشان بصراحه مراتك زودتها معايا قوي، يعني عماله بص تهين فيا. انا داخله اشوف انتوا بتعلوا صوتكم ليه. ايه ده؟ ايه الطريقه بتاعتك دي انت على فكره؟ روح يا سمر روح. خلصت اللي عندك يا سمر؟ روحي يلا يا حبيبتي، سيبينا انا ربنا وجوزي يكون بقى في عونك يا نتناقش. اخويا بصراحه، واحده زي دي ما ينفعش تعيش على ذمتك ثانيه. دي توديكي المستشفى تجيب لك امراض. تعالي بس هقول لك حاجه بس كده، بس شعرك طالع كده ليه من الطرح؟ شعر ايه اللي طال؟ طب روحي يا سمر شوفي انت رايحه فين يا حبيبتي. هو في ايه يا اخويا؟ انا مش هتكلم والله، دي مشكلتك انت ومراتك. طب روح روح. تقدري تفسري لي ده بقى ايه؟ والله انا فسري عايز لي. افهم. أنا لا عايزاك فسري انت لي انا بقى، لا فسري لي يعني انت انا. اصلا مانع حد يعمل لك الاكل اللي انا. ايوه ما باكلش الا من ايدي. اديك انت قلت من امتى انا اكلي بيحصل فيه كده؟ رد عليا. ما ده اللي انا مستغربه. اللي هزعق مش انت اللي هتزعق. عارف ليه؟ لان الداده ماشي هتيجي توريك حاجه دلوقتي وانا مش قاعده لك فيها. طول ما اختك هتخرب عليا كده وعايزه تخليك تطلقني انا مش قاعده لك فيها. لاحظ ان لون الشعر المقرف ده لون شعر اختك، انا جبتها لك على بلاطه. فانت بقى لو شايف ان اختك هي الصح وانا الغلط، انا اللي بقول لك ابعت لي ورقه طلاق على بيت ابويا. تمام؟ ماشي انا وهبعت لك الداده دلوقتي. ماشي ابعتي لي الداتا. عينيا. تمام. ايوه يا باقي، الست مروه قالت لي ان انت عايزني. ايه يا دادا؟ انت شفت مين اللي حط شعر في الاكل؟ بصراحه يا باقي ايوه فعلا، انا شفت الست سمر وهي بتقص شعرها وتحطه في الاكل يعني. حتى لو انت مش مصدقني خد شوف الفيديو ده. انت متاكده من كلامك ده؟ اي والله متاكده، انا اصلا ما ينفعش نقول عليها حاجه زي كده عشان هي اللي جايباني هنا، بس انا ما اقدرش اخبي حاجه زي كده. يعني ست مروه كويس. بقى كده يا سمر. ماشي. طب انا همشي بقى يا بيه قبل ما الست سمر تشوفني. طب روحي شوفي شغلك. ماشي يا سمر، انا هعرف اربيك ازاي.